حادث مرعب وثقته كاميرات المراقبة في منطقة الشعلة ببغداد. شاب لا يتجاوز عمره 16 عاما يقود سيارة بسرعة جنونية. ثوان قليلة كانت كفيلة بتحويل الشارع إلى ساحة رعب وفوضى. حادث صادم يهز القلوب ويترك سؤالا لا إجابة له حتى الآن. من يتحمل المسؤولية؟ هل هو الشاب المنتفع أم من سمح له بالقيادة أم فوضى الشوارع المليئة بالعشوائيات والبسطات؟ لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة.